السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ بخير هانيين؟ مبروك عواشركم بالصحة والسلامة، يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة والهنا والتيسير ان شاء الله. جيت نشارك معكم البنات واحد الخريجه جات على غفلة. المهم من دابا الفوق البنات غادي نبقى نشارك معكم بحال هاد المسائل هادو، هاد الفيديوهات بحال هكا ان شاء الله بحول الله. كيف ما كتشوفوا هنا دايرة غير الغديوه ديال الدار، يعني غديوه ماشي مكلفة ولا مكلفة راسي ولا مكلفين راسنا كاملين، لا. المهم بغينا نخرجوا دينا داكشي اللي في الدار. المهم هادشي حتى نخرجوا للزنقه وكطيح المسالة غالية ومرة اخرى ما غترجعيش تخرجي. الا طاحت عليك واحد النهار مشيتي خرجتي وتكلفتي وشريتي الماكلة من الزنقة، مرة اخرى ما تفكريش تولي تخرجي للزنقه تغداي هكا في الخلا، غطيح عليك غالية. اللهم الانسان يهز هكا اللي كتب الله من الدار ويخرج. هانتوما البنات كتشوفوا كنهز ديك المعينات اللي غادي نحتاج، بوطه صغيرة دايرينها غير احتياط هكا للخريجات بحال هكا، الميها ديالنا، المسائل كيف ما كتشوفوا ان شاء الله. وغنقبطوا الطريق، ها هي كيف ما كتشوفوا غادي نمشيو ان شاء الله. هذه الطريق ديال l'autoroute ديال فاس، غنمشيو واحد البلاصة فيها غير الزيتون والشجر ان شاء الله، ونخليو الوليدات تما يلعبوا وحنا براسنا الكبارين فوجنا. واخا جلسنا غير هكا في الارض جلسه عادية وجلسه بسيطة كيف ما كتشوفوا، ولكن فوجنا دوزنا واحد النهار يا البنات ما شهيتكم فيه، داز واحد النهار غزال كيف ما كتشوفوا، انا وخواتاتي والرجال ديالهم وليداتي وراجلي وامي وبا. المهم خرجنا كاملين ان شاء الله كيف ما كتشوفوا. دايرة كوزينتي شوفوا الكوزينة البنات فين كاينه، مسكينه هاد الطوموبيل هادي هي غير ديال راجلي وديال الخدمة ديال كيهز فيها القبص والبلايك. المهم كيف ما كتشوفوا، ولكن انا شوفوا شنو درت فيها، درت لها البلاستيكه فرشتها في اللور ديال ال coffre، فرشت بلاستيكه كبيرة. المهم تما حطيت كيف ما كتشوفوا هي البلاستيكه، تما درت كوزينه خاصة ديالنا. المهم كوزينه خاصة فيما مشينا حنا كنديروا كوزينه ديالنا. المهم البنات غنقضيو بداكشي اللي كتب الله كيف ما كتشوفوا، وغادي نوجدوا الغديوه وخليكم مع الفيديو. تبارك الله عليك اختي، تبارك الله يعطيك الصحة. شحال جاب؟ وهنا الغديوه ديالنا وجدات كيف ما كتشوفوا، داكشي اللي كتب الله شليضه. المهم وقضينا الغرض وجالسين ناشطين مع وليداتنا وجالسين، والوليدات كيلعبوا، مرة يجريو مرة يلعبوا كره مرة يلعبوا بالبسكليت. وها نتوما كيف ما كتشوفوا الدنيا تبارك الله عامرة. حنا جلسنا في واحد الجوي في واحد البليصه بحال هكا خاوية على حسب الوليدات باش يلعبوا في خاطرهم. اما الجهة اللي اللور فيها.